محدش عارفهم. شغف بس. انتوا مش مصدقين؟ لا انا مصدق على فكره، مصدق ان انت خلاص حطيت حاجه في دماغك عايز تعملها اعملها. هو ده الفلوس تيجي ما تجيش دي قصه تانية، انما انا عايز اعمل كده وعايز اعملها صح. انا هشام توفيق، بكالوريوس اقتصاد وإدارة أعمال وماجستير في إدارة الاستثمارات، مستشار لوزير المالية الأسبق دكتور يوسف بطرس غالي، ثم وزيرا لقطاع الأعمال العام في حكومة الدكتور مصطفى مدبولي. أخذت الماجستير واشتغلت في أسواق المال العالمية، اشتغلت في المجموعة المالية المصرية وساهمت في تطويرها إلى بنك استثمار. في 96 تم الدمج مع هرمس لتصبح المجموعة المالية هرمس اللي احنا عارفينها النهاردة. رجعنا لكم وحلقة جديدة من البودكاسترز وسيزن العمالقة، لأن النهاردة في معانا رجل مخضرم من العمالقة المصريين، وإحنا بصراحة مش مصدقين إنه جه معانا النهاردة. بس الأول عايزين نشكر ألم دي على المكان اللطيف اللي أدهولنا. وكريم عايز يقول لكم تعملوا إيه؟ من غير هزار النهاردة، عشان معنا حد مهم يا جماعة. لايك وشير وسبسكرايب وبس عشان نخلص الموضوع. خلونا جد بقى. بس معنا حد من الكوادر اللي عملت فروقات في مصر، فقلنا لازم نيجي نتكلم معاه ويشرح لنا ازاي عنوان الحلقة دي هو الشغف. وازاي ان انت تاخد حاجة من اولها لاخرها، وهو هيشرح لنا في كل مراحل حياته ازاي عمل كده. وعشان كده حلقتنا النهاردة مختلفة. النهاردة هنحكي قصة حياة عشان تشوفوا ازاي ممكن الواحد يبدأ من نقطة ويوصل لنقطة عالية جدا. مسيو، ايه الاخبار؟ اهلا بيك. حضرتك عامل ايه؟ نورتنا. شكرا. كله تمام. وشكرا على الوصف. يعني انا ابعد ما اكون عن العمالقة. انا بعتبر نفسي لازلت الى الان بجري وراء احلامي. ويمكن هو ده المهم في الحياة، مش انك تبقى كبير، وانك تبقى مرضي وراضي عن نفسك وراضي عن اللي عملته في حياتك. بشكركم لانكم اديتولي فرصة امبارح واول ان انا افكر في حياتي كلها وافكر هقول ايه النهاردة، لانه الفورمات بتاع البرنامج بتاعكم ساعدني على كده، فبشكركم. استاذ هشام توفيق، احنا يعني مش عارفين نعمل الانترو الصحيحة، عايز اقول لك كل ده لانه لما جينا نعمل الريسيرش احنا بنتكلم مع مستشار وزير المالية البطرس غالي السابق، وبنتكلم على الوزير السابق لقطاع الأعمال، وبنتكلم عن اللي دخل السيتكم في عالم الانتاج المصري، وبنتكلم على المزيكا. لقينا تأسيس EFG إرمس EFG إرمس والطاقة الشمسية كايرو سولر، وفي حاجات كتيرة جدا في حياة حضرتك. فاحنا عايزين نبتديها من الأول وناخد كل مرحلة كده. أنا استمر. حضرتك اتخرجت من الجامعة الأمريكية مظبوط كده؟ تمام. حضرتك كنت درست ايكونومكس وبزنس ادمنستريشن مظبوط. ده كان وعملت ماسترز فيهم اللي هو وعملت ماسترز بعد كده في السعودية. كنت بشتغل 7 سنين في جامعة البترول والمعادن. عملت ماسترز في يعني MBA وتخصص استثمارات. وقبل كده كان اصلا حضرتك العائله كانت اصلا شغلها كان في شغل العائله في زي بزنس؟ لا ما كانش في العائله ايه او الولايه في القاهره؟ حضرتك اتولدت في القاهره؟ انا اتولدت في القاهره. وانا اتولدت في نفس او اتربيت يعني في نفس البيت اللي اتربى فيه. انا عشنا مع جدي بعد وفاه جدتي. وكان البيت وقتها في خلاني الاثنين، فؤاد سلطان الله يرحمه وعادل سلطان ربنا يمد عمره، واخويا واختي اتولدوا في البيت ده. وده البيت اللي اتربينا فيه في مصر الجديدة في ميدان الإسماعيلية تحديدا. ودخلت المدرسة برضو في مصر الجديدة، واتربيت في البيت ده. عائلة يعني فوق المتوسطة، حاجة بسيطة. فلوس أبويا كلها، أبويا كان الأول هو خريج الشرطة، اشتغل فيها 12-13 سنة 14 سنة.
وبعدين دخل في وظيفة حكومية. أوائل السبعينات ابتدى يفتح البزنس بتاعه، شريك مع شركاء في شركة يعني. فإحنا يعني توصيف عائلة فوق المتوسطة يناسبنا تماما. صرف كتير قوي علينا في التعليم وفي النواحي الاجتماعية المختلفة يعني، كزقة لينا إن إحنا نبتدي. زقت بداية والباقي كان علينا. فأنا بشتغل من بالضبط سن 14 سنة في الصيف، وساعات بتمتد إلى 6 شهور في الدراسة في الجامعة. بشتغل من ساعتها، فعارف قيمة الفلوس من وقتها يعني. إنما توصفنا مفيش بزنس ولا حاجة. اوكي. البزنس ده جاي آخر 10 سنين في حياة أبويا، فك علينا شوية. إنما عشنا حياتنا كموظفين في شقة 200 متر في مصر الجديدة، في نادي هيليوبلس، في جامعة أمريكية أو مدرسة ألماني بالنسبة لأختي، سافرنا بره. إنما يعني إحنا في الكلاس ده. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود بودكاسترز X2 وليك خصم 100 جنيه على أول أوردرين. وحضرتك اول شغلانه كان في حاجه فندقيه صح؟ كانت اشتغلت في خالي جاب لي عن طريق معرفة لي في هيلتون، جاب لي وانا 14 سنة جاب لي ريسبشنست في إزيس دي كانوا مركبين للهيلتون، إزيس وأوزوريس. وحظي كان حلو ان انا اخدت اللونج تريب من القاهرة الى أسوان. كان في الصيف، مش لطيفة قوي يعني. دي كام يوم دي؟ انما على ما اتذكر كانت 10 ايام الرحلة نفسها. وقضيت الصيف على المركب بشتغل. اشتغلت بعد كده كذا وظيفة سواء في مصر او في انجلترا، في لندن. كانت الموضة وقتها ان احنا نطلع نشتغل بره يعني. فاشتغلت برضو في اوتيلات ريسبشنست وبال بوي يعني. شلت شنط ورفعت العلم الانجليزي على واضرب الجرس واضرب الجرس. فيعني اشتغلت لابس لا كله الا ده. اشتغلت في مجال الاستقبال. واستقبال ده بيبقى كل حاجة على مركب بقى. بتتكلم على التليفونات ايام السلوك. ايوه السلوك. ايوه يحط السلك من هنا لهنا ويحول التليفون معايا. حول من مركز ابراهيم بيه مش عارف ايه. لحظه يا فندم. اشتغلت في هيرتز بتاع التأجير العربيات. هيرتز اشتغلت فيها 6 شهور وانا في الجامعة. يا هيرتز بقالها من كانت الكلام ده 78. مش عارف، حاسس هيرتز شكلها جديد، بقالها 10 سنين. عارف انت اسم كول كده. يعني اشتغلت حاجات كتير. طب واول مرحله بقى حاجه بروفيشنال او حاجه؟ اخدت تدريب في 79. كنت 19 سنة ورحت لندن. قعدت 2 شهر في بنك استثمار عربي انجليزي. والحقيقة ده اللي كانت نقطة فاصلة بالنسبة لي، ان انا اعرف انا عايز ايه. ان كانوا بيعملوا ريسيرش جامد، كان بيعتمد على أو احد الانشطة الرئيسية بتاعته البروجكت فاينانس، تمويل المشروعات. فاداني السكة وحبيت جدا القصة دي، وقلت أنا عايز أكمل فيها. فطلعت أخدت بعد البكالوريوس بتاعي، أخدت بعدها ب3 سنين، أخدت حوالي 1.5 سنة أو 2 سنين تدريب في بنك مصر إيران، اللي هو نفس المجال، تمويل، دراسة تقييم المشروعات وتمويلها. وأخدت اللاين ده إلى سنة 90 باخد اللاين بتاع دراسة وتمويل المشروعات. ثم نقلت بعد الماجستير للتريجري اند كابيتال ماركتس، الأسواق، الخزانة والأسواق المالية. فكنت بدير محافظ وأنا في سن 27-28 بأرقام كبيرة يعني في الأسواق المال العالمية. ومن هنا جت الفرصة بعد لما نزل قانون سوق المال في مصر، بعدها برضو ب3-4 سنين كلها ورا بعضها. قررت ان انا اقف وارجع من السعودية وابتدي ازق في قصة سوق المال.
طب خلينا بما ان احنا اول مرحله هنا بقى، حضرتك كنت بتقول ان حضرتك كنت بتدير محفظه، ممكن نشرح للناس يعني ايه بتدير محفظه؟ عظيم. المحفظة الأوراق المالية ببساطة أنت عندك 3 أنواع من الأصول اللي هي في أي محفظة تقليدية. طبعا في عشرات أنواع الأصول، يعني الذهب أو الفضة بيعتبر، أو المعادن يعني بتعتبر أصل، العقارات بتعتبر أصل. إنما لما نتكلم على المحافظ المالية فهي ببساطة الكاش وأشباهه، زي أذون الخزانة، زي الودائع، زي الكلام ده. ثم في السندات ذات العائد الثابت، والسندات هي أذون بس أطول عمرا. الأذون بتبقى سنة، السندات هي أدوات إقراضية برضو بس لمدة أطول، قد تصل إلى 30 سنة. فالأصل الثالث أو النوع الثالث هي الأسهم. فالثلاثة دولت ضروري يبقوا موجودين في أي محفظة لمستثمر عاوز يحافظ على فلوسه ويكبرها. فيبقى ده معناه ان كل مستثمر مثلا بيبقى في محفظة، المحفظة دي بتبقى نفسها يحطوا فلوسهم اكتر حاجة مثلا في الطاقة مثلا، وبيبقى في مدير للمحفظة دي بيحط الفلوس دي في اشكال اللي حضرتك قلتها، يا اما في اسهم، يا اما في سندات، يا اما في الثلاثة مع بعض. تمام. هل ده مظبوط؟ مظبوط، بس انت افترضت ان هو ضروري تتعامل عن طريق شركة او عن طريق صندوق. الاصل انك بتشتغل لنفسك وبتتعلم وانت ماشي. الاستثناء بعد كده انك تقول لا انا مش قادر اعملها او ما عنديش الريسورسز اللي تخليني ان انا اعملها بكفاءة ولا الخبرة، فبلجأ الى مدير استثمار عشان يعمل لي يدير لي المحفظة دي بتاعتي. وكل ما المحفظة بتصغر بيبقى من الصعب انك تلاقي مدير استثمار يعملها. يعني مش هدير لك محفظة ب100,000 جنيه او 50,000 جنيه يقبل بيها، لان هو عنده عدد معين اللي يقدر يتابعه. ما ينفعش ان هو يتابع 300 محفظة، انما ينفع انه يتابع 30 محفظة. فالمحفظة دي ضروري تكون بحجم معقول. فالناس اللي معاها الأرقام الصغيرة، هنقول 100,000 جنيه وأقل، بتحط وعايزة الخبرة دي بتحطها في صناديق. وهنا صناديق الاستثمار أنت كأنك جمعت أموال 100,000 واحد، بس هي محفظة واحدة اللي بيديرها، فبيديرها مركز فيها بس ملوش دعوة بالمستثمر. يعني مش دعوة مين حاطط كام ومين حاطط كام، هو بيتكلم على المجموع، بيشتغل على. وطبعا في أنواع كثيرة من المحافظ. يعني في محافظ حضرتك نقيت بتقول لي للطاقة، صح؟ مثلا أنا الطاقة دي ما هو ده نوع النشاط أنت بتخش فيه، وده مظبوط. في صناديق بتبقى رايحة لنشاط معين. أبرز الأنشطة دي الريل استيت، العقارات أو التطوير العقاري. بعد كده في المعادن، بعد كده في الاتصالات والإنترنت، ودلوقتي ال AI. دي كلها الحاجات اللي هي بيبقى الناس دارسة قوي الموضوع ده، وبالتالي بتشوف الشركات اللي تخش فيها وذن الطاقة أو الاتصالات أو ال AI. وده بترتيب الأهمية؟ لا، ده بترتيب بتخصصه، أشهر حاجات. لا، اللي أنا قلتهم دول هم أشهر حاجات. إنما في بقى بره الحاجات المتخصصة دي، الأنواع الرئيسية هي التالي. نمرة 1 الإنكم. في واحد مش همه قوي الربح الرأسمالي اللي هيجي على المحفظة، بس عاوز عائد محترم ومنتظم يجيله، فده نوع من المحافظ. وهنا بنتكلم على استثمارات أغلبها في الكاش اللي هي أذون الخزانة والودائع وما أشبهها، وجزء سندات. ما بتخشش خالص في الأسهم. بعد كده في المحفظة المتوازنة اللي هي البالانس بورتفوليو، بنبتدي ندخل عليها جزء من الاثنين. الأسهم يبقى في الأسهم بيبتدي يخش، لأن أنت محتاج نمو بيديهولك الأسهم، ومحتاج دخل بيديهولك الاثنين التانيين. أخيرا في المحفظة اللي هي أنت عايز فيها ربح رأسمالي
ونمو. دي بيبقى اغلبها في الاسهم، وجزء صغير بمخاطر اعلى طبعا. انما على المدى المتوسط والطويل ده اللي بيدي لك العائد الكبير اللي انت بتحتاجه. فدي انواع المحافظ بصفه. فحضرتك او بالتفاصيل بالتفاصيل اظن انت متكيف دلوقتي. بس هيطلع ده يستثمر بفلوس، بعد ده على الحلقة فكره دلوقتي. القعده دي بفلوس. فدلوقتي حضرتك اول حاجه عملتها ان حضرتك كنت شغال في اداره المحافظ. اشتغلت في غرفه او يعني اداره في الشركه اللي في السعوديه اللي كنت فيها، في اداره التريجري اند كابيتال ماركتس. اوكي. في الشركه كان تقريبا معاها 600-700 مليون دولار بتديرهم عن طريق مديرين محافظ عالميين في الاسواق العالميه، زائد رميين لنا شويه فكه كده نلعب بيها يعني، احنا بنديرها بنفسنا. فكانت فرصه رائعه طبعا. قد لا تتكرر خالص، ان انا الحاجات اللي خدتها في الماجستير بتاعتي ان انا اطبقها وابتدي اعمل. وده اللي زقني الزقه اللي وصلتني ان انا ارجع مصر واعمل واسس مع الشركاء بتوعي اداره الاصول في المجموعه الماليه المصريه اللي هي بقت بعد كده المجموعه الماليه هرمس. واسست صندوقين استثمار وقتها كانوا 400 مليون تقريبا، ووصلت سنة 97 كنت بدير 800 مليون جنيه. 800 مليون جنيه وقتها يعني حوالي 300 مليون دولار تقريبا وقتها، وفي السوق المصري. انا يعني حضرتك بس معلش حضرتك قلت لي فنزلت قمت فاتح EFG بسهوله قوي كده، بالراحه ممكن تشرح لنا؟ لا انا نزلت، كان المجموعه الماليه المصريه اللي هي الاخت الكبرى في الكيان اللي موجود دلوقتي، كان اختصاصه في دراسات الجدوى وتقييم الشركات. وقدرنا مع تطور بقى ونزول سوق المال وتطوره واللائحه التنفيذيه بتاعته ان احنا نقنع الشركاء ان احنا ناخد خطوه تانية. انا واحمد هيكل احنا جينا في نفس الوقت تقريبا في المجموعه الماليه المصريه، وبعد كده حسن هيكل انضم لينا سنه 94. قدرنا نقنعهم ان احنا نخش في عمليات بنوك الاستثمار نفسها. فاشترينا احدى الشركات القائمه في شركات الوساطه، وأسسنا شركات إدارة المحافظ وإدارة وصناديق الاستثمار. أنا مسكت إدارة الأصول، وأحمد هيكل مسك الوساطة في الأوراق المالية، وانطلقنا. وجي بعد كده حسن أخذ الترويج والطروحات اللي هي الانفستمنت بانكينج، وانطلقنا بعد كده سنة 96 اندمجنا مع هرمس عشان نبقى أكبر كيان في السوق بمراحل عن الثالث اللي كان ورانا. ومن ساعتها يعني أنا بقول بفخر إن وقت ما دخلت أنا وأحمد هيكل سنة 92 أول 92 كان عدد الموظفين في المجموعة المالية المصرية كنا 12 في شقة 180 متر تقريبا على كوبري الجامعة سدناها، وكانوا 4000. يا نهار ابيض، ده في قد ايه؟ في 2001 كانوا 4000. كنا رحنا السعودية ورحنا الإمارات وتوسعنا بشدة يعني فيها. فلا كان طريق صعب، بس الطريق سهل بالرؤية بتاعتك وبدراستك وبالتطبيق. لأن أنا درت محافظ في السعودية للشركة بتاعتي، وكنت بتابع أداء 6 مديرين استثمار عالميين. فأنا اتعلمت يعني علم غير طبيعي وتدريب عملي غير طبيعي، وغلطت أكيد واستفدت. فجيت جاهز إن أنا أبشر بالسوق الجديد اللي موجود. بس حضرتك إيه الفرصة اللي حضرتك أكيد لما يعني اللي خلاك ترجع مصر وتقول أنا هعمل الشركة؟ أكيد كان في فرصة قدامك، أنت شايف رؤية معينة إن الموضوع ده هيكبر بسبب معين. أنا جيت اشتغلت، أخويا شغلني في المجموعة المالية المصرية، كان شريك
فيها. وقعدت سنة بشتغل دراسات جدوى، بعمل دراسات جدوى، مش مقتنع بيها خالص بس يعني هو ده الشغل اللي موجود. انما رجعت 7 سنين ورا لشغلي الاولاني وسايب المنجم الذهب اللي اتعلمته في السعودية. بس الحمد لله ما اخدش الموضوع اكتر من سنة، والسنة اللي بعدها اسسنا الشركات اللي انا قلت لك عليها، ومن ساعتها وبشتغل يمكن 14-15 ساعة في اليوم. عايز اقول لك انه شركة ادارة الصندوقين اللي كنا بنتكلم عليهم دول كنا 4 الموظفين في الشركة اللي بتدير صندوقين استثمار وكام محفظة. كنا 4 ما بين الفرونت اوفيس اللي هو اللي بيكلم السماسرة وبيحط الأوامر وبيعمل سياسة الصناديق، إلى اللي بيعمل الحسابات وبيطلع النت أسيت فاليو آخر الأسبوع. ده كنا 4. فكمية الشغل اللي الواحد اشتغلها ودرب ناس، والناس الحمد لله بعد كده يعني ارتقوا وترقوا، بقوا ماسكين أكبر المناصب في شركات كتيرة جدا. حاجة خرافية. وبعدين برضو احنا أسسنا جمعية للسوق اسمها الجمعية المصرية للأوراق المالية سنة 96، ودي اللي كانت مسؤولة عن تدريب الوسطاء البروكرز السماسرة ومجالس الإدارة. كان أي حد عاوز يشتغل في شركة وساطة أو يفتح شركة وساطة كان ضروري ياخد الكورس ده، ياخد السيرتيفيكت. قد ايه دايما البدايات بتبقى صعبة؟ يعني دايما في كل القصص اللي حضرتك بتحكيها لحد دلوقتي كنا 4 كنا 12 كنا ما افتكرش الصعوبة يا باسل، افتكر افتكر الانجاز ده اللي افتكره. مش فاكر العدد الساعات اللي انا اشتغلتها، مش فاكر الصحة اللي راحت مني مع الوقت، انما اللي فاكره هو ان انا كنت راضي جدا عن نفسي وراضي جدا عن اللي بعمله ليا وللي حواليا. وكنتوا شايفين ان ده هيحصل قدام نجاح كبير جدا. طبعا. ايه كانت نقطة الانطلاق يعني اليوم او الفترة اللي حضرتك حسيت اللي هو ايه ده الشركة دي هتروح في حتة تانية؟ يعني اكيد في مثلا ديل معين او محفظة معينة عملتوها، في حاجة حصلت؟ لا هقول لك دي قصة لطيفة جدا. في وسط دراسات الجدوى اللي بعملها، ودراسات الجدوى دي كنا بناخد اتعابنا بالكيلو، يعني هي الدراسة كام كيلو وكام صفحة، انما مش بالمحتوى اللي جوه يعني. ففي وسط الهرتلة دي اللي كنا بنعملها، وانا كنت ماسك يعني كذا نشاط، قلت لا انا مش هسكت. انا شايف ان الوساطة جاية وشغل سوق المال جاي. الكلام ده في سنة كام بقى بالظبط؟ منتصف 92، بعد 6 شهور من دخولي رجوعي من السعودية. فقلت لا انا مش هستسلم لدراسات الجدوى دي والا هندفن. ده صعب قوي. فقمت عامل لنفسي قاعدة معلومات عن السوق المصري وعن الاسهم اللي موجودة، زي اللي كنت بتابعه بره. يعني كنت بتابع بره شركة اسمها فاليو لاين. دي اكبر شركة ريسيرش في الثمانينات وفي اوائل التسعينات في امريكا. وقلت انا هعمل فاليو لاين تاني. عملت البحث او قاعدة معلومات اللي بتاعت اللي بيستخدموها مدير الاستثمار علشان يشتري او يبيع، لازم يرجع لها بكل المؤشرات بتاعتها بحاجتها. وما قلتش لحد عليها، يعني ما قلتش حتى لمديريني في المجموعة الأمنية المصرية، خبيتها عليهم لحد ما جالنا مستثمر عربي الله يرحمه بقى، وحضرت الاجتماع من ضمن 3 أو 4 اللي حضروا الاجتماع. يعني حضرت الاجتماع، فبيسأل هو أخبار السوق البورصة إيه في مصر وبتاع، ما لقاش جواب طبعا. فقمت أنا ابتديت أتكلم، أنا بقى هسكت مذاكر بقى وعامل مذاكر لا وعامل بحوث لا لو عامل محفظة. أنا عامل محفظة افتراضية بتاعتي بجرب الكلام عليها. فقلت له حضرتك بمنتهى الثقة وأنا حاط رجل على رجل زي دلوقتي، قلت له اديته انطباع انه المكتب اللي انت دخلته ده بيقوم بالاستثمار في البورصة وحققنا عائد كذا، واحنا بنستثمر النهاردة في اسهم كذا وكذا، المخاطرة بتاعتها كذا، بس العائد بتاع الراجل فتح بقه
وقال لك ده بجد؟ قال لي طب 5 مليون جنيه. بجد والله. طال عمرك 5 ايام مليون ما كان جنيه. ال5 مليون ايه بقى؟ 5 مليون جنيه ده شغل المجموعة المالية المصرية في سنة. دي ليها تقدر بكام دلوقتي ال5 دي؟ يا لهوي، تلاقيها مثلا بتتكلم. لا مش كتير، بس يعني اللي عايز اقوله لك انه العقد بتاعنا انا عملته كمان زي عقود الجماعة الاجانب اللي كانوا بيديروا لنا في السعودية. ففي حاجة اسمها اتعاب حسن اداء. اتعاب يعني هاخد منك مثلا 1% من قيمة المحفظة، ادي 50,000 جنيه. ده الاتعاب الايه الثابتة. والاتعاب اللي هي مربوطة بحسن الاداء performance linked fee باخد منه 15% من الاداء فوق 10%. يعني لو عملت له 20% باخد اول 10% دي بتاعته، ال10% التانية هاخد 1.5% من الايه. كأنك بتحط مايلستونز، كل ما اوصل لرقم معين انا هاخد حاجة تانية. بس السوق ده سنة 93 لما نفذت العقد ده السوق كان نطة. يعني انا في شغل كويس اتعمل وريبورتس وبتاع، انما السوق ساعدني. فعملنا حضرتك اتعاب حسن اداء حوالي 900,000 جنيه. برافو. حلوة. عمر ما الشركة شافوها في حياتهم انه 900,000 جنيه في ايه، في نشاط على الجنب كده بيعملوا واحد صغير في البتاع ده. بس من هنا ابتدى الاهتمام بقى بالايه، بقصة السوق المال والإدارة. وعملنا بعد كده الصناديق بناء على الأداء اللي احنا عملناه ده. بقى بينا بنقول خلاص مش قاعد بحجز في محفظة افتراضية، ده أداء اتعمل لمستثمر فلاني وتقدروا تسألوه يعني عليها. فالحمد لله جرينا بالصندوقين الاستثمار دولت في 94 وأوائل 95، والباقي بقى تاريخ يعني. ما دي هي بتفرق لما بيبقى في تستمونيال، اللي هو خلاص في واحد اهو يا جماعه ريكورد خلاص، بروف اوف كونسبت اهو، في تراك الدليل اهو اتعمل وفي كذا وفي كذا وفي كذا. اضحكوا بقى لما جينا نعمل الصناديق، انا كل ده بعمل الحسابات بتاعتي على اللي دلوقتي بقى اكسل، بس قبل كده كان اسمه لوتس. يا لهوي، لوتس 1 2 أيوة. 3. يا لهوي. عارف الشاشه الخضراء دي؟ ايوه. فكنا بنعملها على الحسابات بتاعتي والفورمولاز بتاعتي. ولما جينا نشتغل في صناديق بقى، لا قلنا ده ضروري ايه نطور. فجينا جبنا اكبر شركه في السوق وقلنا لها تعالي اعملي السوفت وير، بس اعمليه بقى مش على اكسل، يعني اعمليه على او لوتس، اعمليه على بروبر سوفت وير. وقلت لهم انتوا عندكم 3 شهور. بعتوا 2 قعدوا عندنا في الشركه، وكل يوم اغششهم حاجه. بعد ال3 شهور لقيناهم ما قدموش حاجه، طردناهم واشتغلنا بالاكسلات دي حوالي 5 سنين بنشتغل بحاجه المفروض ما تظبطش معاك يعني اكتر من 2-3 شهور، انما قدرنا ان احنا نعمل. فاكتسبنا في لما جبنا بعد كده حد محترف علشان يعملها، استفدنا منه وهو استفاد مني بقوة في بناء أول سوفت وير اتعمل مصري عشان إدارة الاستثمارات دي. فأنت بتقول تعب، تعب، بس أنا سعيد بكل خطوة اتعملت في المراحل. كان اسمه ايه السوفت وير؟ لا ما تذكرش، انت بتتكلم على 20 سنة. انما لما جينا، لا عشان حضرتك بتقول انه اول سوفت وير اتعمل في مصر ما هو اول سوفت وير بس داخلي ما تمش استخدامه. بس الشركه لا لاي اف جي بس اتعملت لاي اف جي بس هو بقى اسيت جوه اي اف جي بس. انما اللي اقدر اقوله لك في السوفت وير الثاني اللي اتطور بشده بس كان في السمساره مش في اداره الاصول هو بيمز. بيمز ده سوفت وير بيباع لحوالي 100 شركه من شركات الوساطه اللي بتشتغل النهارده. والشركه بتاعته اسمها تي كمبيوترز، عمرو علوبه الله يرحمه. ودي برضو ساهمنا لما جينا نعمل الاونلاين الوساطه في الاوراق الماليه، ساهمنا بقوه في تطوير السوفت وير ده علشان ينفع ان هو يشتغل اونلاين. وبرضو في المارجن لندنج اللي هو الاقراض الهامشي ساهمنا بقوه في التطوير هذا السوفت وير. كل ده
جاي من الأساس بتاعي اللي هو العلم في الماجستير، ثم 3-4 سنين اللي قعدت أشتغل فيهم في السعودية. طب يعني حضرتك من القصه اللي حكيتها في تعب وفي 15 ساعه في اليوم وفي سوفت وير جديده اخترعناها وفي نجاحات كبيره و900,000 جنيه اوت اوف بونسز وكده، وفي الاخر قمت سايب EFG وبايع الاكويتي بتاعتك. تمام. ليه؟ 99 ما هي وجهات نظر، وما بقولش ان انا صح، بس انا فيا البذرة بتاعت ما يسمى المطور ده بيبقى مطور صناعات، بيبقى مطور خدمات، بيبقى مطور عقارات. المطور ما بيقعدش جنب البيبي بتاعه طول عمره لحد ما يموت. المطور بيقوم حاجة هو بيعتقد صح. انها ممكن انها السوق محتاجها، بيقومها وبعدين بيبيعها وبعدين بيخش على حاجة تانية قد تكون في صناعة تانية. فده اللي توصلت له بعد انا قلت لك 94 كان اول صندوق ومحفظة، محفظة كبيرة يعني. قعدت لحد 97 كان بداية انطلاق السوق المصري كما نعرفه الآن. عشنا 97 98 ابتدى حال السوق ينزل، والسوق هنا كان حاسس بالمتاعب الاقتصادية اللي هتحصل في البلد. يعني دايما السوق بيبقى سابق طبعا بخطوة. طبعا. فعلا 98 و99 و2000 كان حصل شبه ردة في التحرير الاقتصادي اللي ابتدته حكومة الجنزوري في 96. فشاهدنا ردة، وده كان وقتها عاطف عبيد الله يرحمه مسك، وشاهدنا ردة زي ما قلنا، وبالتالي السوق ابتدى 98 99 2000 كان السوق عمال. فانت كل يوم انت داخل على خسائر جديدة، وانت عارف كمدير استثمار انت عارف السبب ايه، بس ما فيش حاجة في ايدك تعملها. وصلت قلت لا، انا مش هستحمل الضغوطات دي، لانك بتخسر ناس، والناس وثقت فيك ومش قادر انك تكسبها، لانه نشاط الصناديق بتاعتك هو كده. ما ينفعش انك تقول لهم انا هغير اطلع من الاسهم، هي اتعملت عشان اسهم. فانا هنا 99 كنت اخدت القرار وابتديت ادرس وابص انا عايز اعمل ايه في حياتي. قلت انا عايز اروح للانتاج الفني، متاثرا اللي قعدت 5 سنين اتابعه، اللي هو فريندز، مسلسل فريندز السيت كوم. لا تصدق اصلا قاعد بتفرج على فريندز فقرر انتج. منين لفين يعني؟ ازاي؟ مفيش ازاي. انا بحب حاجه وعايز اعملها، ده الشغف اللي بحكي لك عليه. باب وفتحت باب جديد. قفلت. طبعا اللي ما كانوش فاهمين خالص القصه دي كان حماتي ومراتي وباسل وكريم. على فكره عادي، انا لسه مش فاهم ومش مقتنع. لا يعني انا لو في EFG رمس وحتى قررت ابيع، هسيب 2-3% دول هيعيشوني مدى الحياه. انا يعني نبعد بس عن القصه، لان دي لسه حزاني شويه. انا بعت بكام الاسهم بتاعتي وهي طلعت بعد كده بكام؟ ما اكيد، بس ده لسه وقع. يعني انما خروجي من الصناعه نفسها انا بالنسبه لي كان ضروري، وكان يعني كان متعب صحيا وعصبيا بقى خلاص. في مسؤوليه، تعبت قوي وفي مسؤوليه. وبعدين عملت اللي انا عايز اعمله كإرساء لمدرسة أو لنشاط وتدريب ناس والكلام ده كله. وكنت جسديا كنت تعبت. ايوه زي ما حضرتك قلت، في ناس فعلا بتبقى الشغف بتاعها بيبقى في التطوير، وانس ان الحاجه دي اتطورت خلاص هو اصلا بيزهق خلاص. فخرجت ودرست قصة الانتاج، درست انتاج الفيديو والفورمات بتاعت الكوميديا، الموقف، السيتويشن كوميدي، السيت كوم. وطبعا متأثرا للغاية يعني بفريندز، المسلسل الأمريكي الأشهر في مجال السيت كوم. بس وقتها ما كانش في حاجة اسمها سيت كوم في مصر. لا ما كانش أصلا حد فاهم. لا ما كانش في. كان أقرب حاجة مسلسل لعلاء ولي الدين الله يرحمه، محمد هنيدي، مش فاكر اسمه دلوقتي،
اقرب حاجه ما تكون، بس بعيده برضو عن الفورمات. فقدرت اقنع مخرجه سينما كانت يعني عملت فيلم او 2 وقتها، ما كانش مشهور قوي، انما اقنعتها انها تيجي تدرس معايا الفورمات، ووافقت انها تخش معايا في تطوير هذا العمل. و درسته ده اللي هو سافرته بقى لا وحضرت لا اونلاين تصوير ولا اونلاين في دراسه الفورمات اونلاين. لأن وقتها الاونلاين ما بس. كانش بيدي معلومات كافيه يعني. لا كان كورس محترم. امريكا متقدمه دايما 10 سنين. فاخذنا الكورس اونلاين ونجحنا فيه الحمد لله، ووفقنا فيه، وابتدينا ندرس عملنا كاستنج وعملنا بايلوت، وغيرنا في المشاركين لحد ما وصلنا للفورمات اللي كل واحد عارفها بقى بعد كده، اللي هي بتاعت شباب اونلاين. كانت بشرى اول مره تشتغل، امير كرارة اول مره يشتغل، احمد الفيشاوي ولقاء كانوا اشتغلوا وطلعوا مع فاتن تماما في مسلسل. والشريف حمدي كان طلع في افلام قبلها. فدولة ال5 الشخصيات الرئيسية. اشتغلت في المسلسل ده كل حاجة. اشتغلت فيه ككورايتر مع العمالقة اللي اشتغلوا في كتابة الحلقات. عارف تعرفش هو عشان بره الميديا فمش هيبقى عارف، بس واحد من اللي كتبه كان تامر محسن مثلا. تامر محسن ده دلوقتي من اكبر المخرجين عبد الرحيم كمال. الحلقة الافتتاحية، ودي اصعب الحلقات زي البايلوت يعني. لا مش بايلوت، اللي هي البداية، اللي هي الباقي هيمشي عليها بعد كده. انا قصدي كرسم الشخصيات، البيز اللي هتمشي عليه بعد كده. عبد الرحيم كمال، عمر طاهر، احمد ابو زيد. لا الاسماء لا تنتهي. اسماء دلوقتي مخيفه. ايوه ناصر، اسمه ناصر عبد الرحمن. ناصر عبد الرحمن. كلهم انتشروا بقوه شديده في مجال الفيديو ومجال السينما كمان. الاسماء اللي ظهروا بقى في البتاع الضيوف. من فضلك عندك خالد صالح، من فضلك. لا عندك أميرة أنطون. خالد صالح الله يرحمه. أميرة أنطون. بعد كده في في واحد مهم قوي، عبد الحي. في أحمد مكي. لا الناس بقى اللي جت زيارات يعني. يا لهوي أحمد مكي. أحمد مكي كانش أحمد مكي، كان لا يا أبو حميد. أحمد مكي. تامر حسني جه عمل دوره. جه عمل دوره. محمود أبيل جه عمل دوره. بيومي فؤاد. خالد الصاوي جه لعب حلقتين، علم الناس دي كلها يعني ايه تمثيل في البتاع حقيقي. عمل دور تاجر من بورسعيد. بيومي فؤاد اول اكتشفت بعد كده انه كان اول تمثيل له في شباب. كان كاستنج الحقيقه رائع، وكانت مساعده المخرج كامله ابو ذكري. فدي كانت هي وهنا لنا وقفه مسؤوله عن الكاستنج كانت. فجابت لنا كل الناس دي الحقيقه ضروري بفضل يعني عندها نظره يعني مخيفه. انت فاهم مساعده المخرج كامله ابو ذكري، فاهم حاجه. ايوه واو، انبسطت جدا. انا اشتغلت بقى. طب اكتشفني يا استاذ هشام. اشتغلت في الكتابه، او اشتركت في الكتابه. يعني اقدر اقول لك كده 20% على الاقل اللي بتشوفه دلوقتي في الحلقات ده انا كلامي يعني. والافيهات بتاع الشعور خيالي خطير يعني انك دلوقتي وانا عندي 64 سنه بشوف الحاجات اللي هي عملتها من 24 سنه. لذيذ قوي. لا احساس لذيذ قوي بصراحه. نزلت للانتاج، قلت لك انا عملت السوفت وير وعملته. فاشتغلت مدير انتاج، واشتغلت في الاديتنج. انا اللي كنت باخد اغلب الوقت يعني. هالة ما كانتش فاضيه، هالة خليل، انها تروح قوي للمونتاج. فكنت انا باخد الشرايط في العربيه واروح الصبح وارتب واحط له الحاجات. انا اللي كاتب الجدول. انا اللي مع عباس صابر بوضب الاكسسوارات معاه، مع الحاجه اصيله بتاعه الهدوم. انت فاهم يعني هو انا فاهم، بس مش مستوى يعني. لا يعني واي انجوي يعني. اللي هقوله لك. بس انا سواقي من احد الناس المؤمنين بي يعني. فانا اللي عينته في هرمس في 96. وبعدين لما جيت مشيت خيرته، هتفضل في هرمس ولا تيجي معايا؟ قال لي لا هاجي معاك.
فجه معايا وهو مش عارف اللي جاي ايه. اتذكر كنا في استوديو في السيدة نفيسة بنصور اول حاجة، اول سيزن، ومعايا السواق، ما انا هو يعني ما هو ده شغله. فهو راجل سني وبي ايه بيصلي الفجر والعشاء والكلام ده كله، شغلنا كله كان بالليل في السيدة نفيسة. فهو ابتدى ايه يعني زمزق. وبعدين اتذكر جه بعد الفجر بحاجة بسيطة كده، كنت انا وهو بس في الحوش بره الاستوديو، ولقيته حاطط ايده على راسه كده. قال لي يا فندم انا مش قادر استنى. هو حضرتك ايه اللي عملته؟ انك طلعت من EFG إرماس بتنتج ومع ممثلين، وهو بالنسبه له طبعا الجانب ده مع الشيطان يعني مسخره هو اللي ده انما كانت جميله. طب بس معلش الحته دي لا اصل الحته دي فيها اسئله كتير بالنسبه لي. أيوة. انا ده شغلي. ازاي حضرتك انتجت فكانت فلوسك ولا كانت فلوس. تمام. واللي انا عارفه ان تم رفض كبير جدا من القنوات المصريه والانتاج المصري في الاول ان هم يشتروا اللي هي الحاجه الوحيده اللي كانت الحاجه الوحيده اللي هي موجوده. وطبعا القنوات المصريه المحليه. ده الفساد اللي كان موجود. مش هجيب اسماء بس يعني ده الفساد اللي كان موجود. ما كانش في حاجه بتخش التلفزيون الا ب عموله، وعموله بتتكلم على 50% من الإيراد، من إيرادات العمل. نعم من الإيراد. أيوة يا فندم. 50% دي كانت الإتاوة اللي مفروضة وبتوصل لفوق. دي يعني death sentence. لا تمام. تبتدي أصلا. تمام. فخلاص بعد ما عرفت الكلام ده بعد ما دخلت أنتجت، مش قبلها يعني. وهي بعد كده رحت LBC هم اللي اشتروها من بس حضرتك. فابتديت أروح. أولا جبت شريك تاني معايا جوهر، ودخل معايا وقدرنا ان احنا نسوق، لان العمل رائع وكان يعني باين على الشاشة حجم التغيير حاجة سبعة عصرها. حاجة سبعة عصرها. فروحنا LBC وبعدين قررت القنوات العربية كلها لنرجع في عهد تاني يعني ما كانوش فيه متمكنين الجماعة سمسرة دولت للتلفزيون المصري عشان يشتريه مرتين لجودة العمل. أيوه كارما شوف الدنيا لفت. ده اللي هو بيسموه ايه انفستمنت. القنوات المحلية بيعتبروها جزء جوه كان التلفزيون المصري، والقنوات الفضائية يعني ده جهاز إداري تاني. فده بيشتري وده بيشتري في نفس العمل يعني. فممكن مفهوم. قلت في النص كان عندك في النص جالك شريك جوهر. تمام. احنا بنتكلم عن جوهر سعدي جوهر سعدي وجوهر يعني. لا جوهر اللي هو كان سعدي جوهر دول اتنين. ايوه انا فاهم. سعدي جوهر هو شركه سعدي جوهر. انا ما اعرفش الجوهر ده هو جوهر القديم ولا لا، بس جوهر القديم تمام. كان محمد جوهر مختلف. اوكي تمام. لا سمعت انا بسمع اصلا حاجات غريبه جدا فاهم. فاللي هو القديم اللي هو كان الميديا كله معاه في التسعينات. اوكي. جوهر. طب وازاي تاخد الريسك في ده لحد احنا يومنا دلوقتي 2024 المنتجين ما بياخدوش الريسك ده دلوقتي. ازاي انت وقتها اخدت ريسك انك تجيب 5 ابطال في منهم 2 اشتغلوا قبل كده ومش محدش عارفهم؟ شغف بس انتوا مش مصدقين. لا انا مصدق على فكره. مصدق ان انت خلاص حطيت حاجه في دماغك عايز تعملها. اعملها. هو ده الفلوس تيجي ما تجيش دي قصه تانية، انما انا عايز اعمل كده وعايز اعملها صح. وبالنسبه لي ولحفيدتي اللي هي جت الحمد لله من 8 شهور اقول لها جدك عمل الكلام ده. لا طب احكي لنا عن الشغف بقى. يا حاج شايف الشغف ازاي؟ شايف الشغف طريقه حياه، وإن ما شايف إنه الحياة من القصر بحيث يبقى الواحد غبي لو ركب نفس القطر للرحلة كلها. لابد تركب قطارات مختلفة بحسب ما يتراءى ليك. هتقدر تعمل إيه في هذا المجال، هتقدر تضيف حاجة في هذا المجال، وإذا عملت حاجة جيدة
انتجت حاجه اضفت بيها لهذا المجتمع اللي انت عايش فيه، بعتقد انه الفلوس لابد انها تيجي. مش شرط تيجي في 10 حاجات اللي هتعملهم في حياتك، انما لو عملت 2 جبت منهم العائد المادي و8 لمجرد ارضاء لنفسك، انا بعتبر ان ده نجاح. لانك هتقعد تفتكر ال10. اديني قاعد معاكم وعمال اجيب حكايات ايوه ما بتكلمش عليها كتير، بس هي جوايا ومبسوط جدا انها جوايا وفخور جدا ان انا عملتها، بما فيها ان انا قعدت مع أصيلة وعباس صابر لا دي حاجات افتكرها وافخر بيها. ايوه طبعا. امتى اعرف لما انا ابقى في القطر ده، القطر الواحد اللي مش المفروض ما اركبش قطر واحد مدى الحياه، امتى اعرف ان جه الوقت ان انا انزل المحطه واغير القطر؟ لما تصحى الصبح مش قادر تروح الشغل. لما تصحى مش قادر تروح شغل ومش عايز، خلاص انا نجحت. مش شرط انك فشلت، اولا ممكن تكون فشلت من الاول في الاختيار، وممكن تكون نجحت بس مفيش اضافه. هتفضل في مكانك، مثلا مدير بنك، هتبقى مدير اسم تلر، وبعدين مدير اسم مش عارف ايه، وبعدين لحد ما تبقى مدير عام او عضو منتدب. لما تحس ان انت كعضو منتدب خلاص مش قادر تدي حاجة تانية، من العبث ان انت تكمل اكتر من كده، لانك فقدت رحلة تانية اتأخرت فيها وبقى تو ليت ان انت تعمل. بس حضرتك رأيك ايه؟ ناس كتير بتقول دايما يقول لك الشغف للناس المحظوظة، لان هو معاه نوعا ما معاه شوية فلوس فهو مسنود عليها، فهو يقدر يروح يتابع شغفه ويجي. بس لو انا مش عارف انت بتعتبر الفلوس قد ايه. انا قعدت في السعودية صرفت شوية مش بطالين يعني على علمي وعلى حياتي، فأنا راجع السعودية معايا سنة حضرتك أواخر 91، راجع بالظبط ب200,000 جنيه. جبت الشقة بتاعتي واتجوزت وخلفت وأخدت الماسترز، وراجع ب200,000 جنيه من السعودية. ده كل اللي اتعمل في 7 سنين شغل هناك. 200,000 لما أحط فيهم 130,000 جنيه في زيادة رأس مال في المجموعة المالية المصرية بعدها بسنتين، فده رقم طبعا مظبوط كده 60% من المبلغ أو 70%. إنما ما هواش الرقم اللي يعني وقتها أنا عندي 32 سنة ومحتاج إن أنا أعمل فلوس في حياتي طبعا علشان ابني اللي لسه جاي ده فغامرت وحطيت. الباقي ما كانش بنفس درجة المخاطرة، درجة المخاطرة عمالة تقل. حطيت في الانتاج الفني في اول سيزن حطيت 1.5 مليون، بس ده كان بعد 130,000 جنيه بحوالي 10 سنين. كانوا 130,000 جنيه جابوا لي ملايين كتيرة. فلما احط 1.5 مليون في السيت كوم اللي انا عايز اعمله، معرفش ده تعتبره مخاطرة ولا لا، بس المخاطرة الاكبر ان انا سبت حاجة كانت بتجيب لي فلوس كتيرة طبعا، انما بتجيب لي فلوس كتيرة بعكنانة كل يوم، ونفسي اتقفلت. مفيش راحة بال بقى، مفيش راحة بال، وانت عارف انه الدنيا مش رايحة صح. لانه الاقتصاد مش رايح صح، لانه رئيس الوزراء اللي كان موجود ماشي في سكة بعتقد انها ما كانش سكة مظبوطة، انا وغيري يعني. فقررت مواجهة نفسي وعمل النط. زي ما قلت لك في ناس قالت لي انت مجنون من جوه البيت انما الحمد لله كملوا معايا يعني. عطر ضاري ما رمونيش. معلش في حاجه استوقفتني كده. لما رجعت ب200,000 جنيه من السعوديه وحطيت منهم 130 في المجموعه الماليه، فده يتبقى معانا 70. حضرتك قلت انك وقتها كان عندك 32 سنه، اتجوزت واشتريت بيت. هو البيت ده كان بكام؟ البيت ده كان يا سيدي في شارع مكرم عبيد، في شقه جميله 200 متر على الحديقة اللي اسمها تحت الطفل. أيوة. وكان ب80,000 وبعته. عايشين في زمن غلط 80,000 بالتقسيط خد بالك. يعني قعدت أدفع فيه 3 سنين كده بحول من مرتبي هناك، وجيت سكنت فيه 10 سنين. لا هو مقهور بس ان البيت كان ب80,000، هو ده اللي قهره بجد.
انا بص من كل القصه قال لك 200,000 130 راحوا خد وجبت بالك بيت. بس. الله جبت بيت. خد بالك، لا ال 80 بالاضافه لل 200 طبعا. ال 200 كانوا كاش معايا. انما خد بالك التضخم وقتها كان محدود برضه طبعا. يعني الفتره بتاعت انا اشتريته هنقول او اتفقت عليه تقريبا 88 وسكنت فيه، بعته في 2000، بعته ب 220 يعني مش حاجه يعني، ما عملش النطه، مش 2 مليون. لا افتكرتك هتقول مثلا 10 مليون جنيه. بس النطات دي ما حصلتش غير اخر 4-5 سنين. دي كانت بس. عايزه صبر. بقى قبل كده أيوه. كان طبيعي. حضرتك اتجوزت عندك 32 سنه؟ اتجوزت لا اتجوزت 26. يا خبر. طب وحضرتك مع الجواز 16. بدري ولا متاخر في عالم البيزنس والحياه اللي احنا عايشينها دلوقتي مع اختلاف الازمان طبعا؟ احنا اصل هي دي حاجه يعني مش مطلقه، دي نسبيه مع. وفي انا تاثرت قوي بعيله والدتي، عيله والدتي وعيله خالي، يعني خالي ولاده واحفاده كلهم اللي يعدي 23 24 ما اتجوزش ده ممكن يموته يعني. فالجواز البدري ده بالنسبه لي مقبول جدا، وبعتبر نفسي ان انا اتاخرت ل 26 يعني. ابني ما عملش كده، ابني اتجوز 34 بس هو نفسه بيقول لي لا انا كنت احب ان انا اشوف بنتي افضل. فهو انا اتجوزت 26 وخلفته، او يعني المدام خلفته 27. على طول. طب المحطة بقى دلوقتي بعد كده بعد الانتاج رحنا فين؟ طب انت فوتت محطة مهمة جدا يعني محطة المزيكا. دي امتى بقى؟ دي قبل دي 15 ل20. اوكي. محطة المزيكا انا كنت عاطفي شوية وبحب كتير، وتأثير عبد الحليم حافظ يعني. ايوه. الافلام دي اللي هي بيقول لك لو ما حبيتش قبل البلوغ تبقى في حاجة غلط فيك. 15 سنة كنت في المعمورة وماشي في شارع كده، الظاهر كانت صدمة عاطفية أو حاجة من صدماتي البدري، ولقيت حد بيلعب جيتار في الدور الثالث قدام مزارع الذرة بالليل ضلمة. أنا قلت هو ده أنا عايز. بيتكلم عن مصر تانية يا جماعة، بيتكلم. أنا عمال بحاول أتخيل لا أنا بيعجبني كل مرة إن هو بيبقى بيشوف حاجة شفت في فريندز أنت. لا هو ده يعني ما فكرتش. شوف واحد قاعد في الدور الثالث. رجعت من المعمورة على اشتريت جيتار. أنا فاكر كان من عمر أفندي، كان بظن ب4 جنيه ونص أو كده، جيتار وحش قوي بس يعني كان أبتدي بيه. وخدته وطلعت بيه على كان جارنا كان بيغني فرقة معروفة قوي وقتها اسمها جيتس، وقال لي الجيتاريست هيعلمك، سمير حبيب كان اسمه، هيعلمك جيتار. كنت بركب اتوبيس من مصر الجديدة بالجيتار، طبعا الناس تضحك عليا، وانزل في غمرة واروح لصاحبي بعد الظهر يديني الدروس. ما كملتش كتير معاه قوي لانه ساعات ما كانش بيصحى، اروح وارجع بالاتوبيس على الفاضي، راجع على الفاضي. مسكاتي بقى شغله ليل بس كده. فروحت لواحد مشهور قوي برضه في مصر الجديدة اسمه جون غزال. اوكي. جون كان محترف يعني اكتر منه وبياخد فلوس بقى، فتعلمت كلاسيك جيتار. وده ما كنتش بركب له اتوبيس، كنت بروح مشي يعني. دي حلوة دي حلوة دي. عملت هو الكلاسيك جيتار بيبقوا من 3 كراريس بيقولوا عليها، اسمها كارولي. ده الكراريس. خلصت 2 وامتحنت فيهم وتفوقت يعني. الثالثة ما قدرتش بقى ان انا اكمل. ابتديت العب بوب والف مزيكا والكلام ده، وانتهى الكلام ده بعدها. ولعبت في فرق، بس فرق اكستراهات يعني مش مش افراح حفلات ميلاد اعياد ميلاد الكلام ده. وبعدين انتهت بقى ان انا بعمل مزيكا، وعملت مزيكا تلحين يعني تلحين، وعملت اغنيتين حلوين قوي. اغنية انوشكا، ومنهم اغنية كانت انوشكا معايا في الجامعة
في الجامعة الأمريكية. قاعدة وقت الجامعة. سمعتها وقت الجامعة. فجت عملنا غنتها معايا في التالنت شو بتاع الجامعة الأمريكية، وكسبنا الكاس وبتاع. وبعدين دخلنا عملنا سجلناها دخلنا مؤتمر مهرجان اسمه مهرجان الأغنية الشبابية، كانوا بيعملوها في أكتوبر من كل سنة احتفالا يعني بأكتوبر، وفزنا بالكاس وسجلوا لنا على حسابهم في الاستوديو بتاع محمد نوح النهار. سجلناها وجولي ناس بقى دفعوا لي مقدمات علشان أعبي شرايط. فعلا. بس ربنا ما بعتش الإلهام بقى. وأنوشكا كانت صديقة جدا. طب أقول لك على حاجة مضحكة. وكانت على فكرة أنا طلعت سويش الحوار ده. أنا طلعت في مسلسل اسمه طاقة حب، كنت أنا بحب أنوشكا. أوكي. حب قصة غرام يعني. أوكي. كان من وهي تتحب. فظيع. لا أنوشكا خرافية، وكانت كمان ساكنة جنبنا في ميدان الإسماعيلية، والدها كان هناك، فكنت كتير قوي بعدي عليها وصلها. كانت بتشتغل في الجيزة عند طارق نور، أنا فاكر وقتها. فهي كانت تشتغل أصلا ادفرتايزنج وكده. كانت بتشتغل في بس دي حاجة إدارية. ماشي. وده كان وقت ما عملت الإعلانات. أوكي. هي كانت إعلانات الأول مع طارق نور، ده طلوعها كان كده، ودي عرفتها من المجال ده يعني. وبعدين عملنا الأغنية، وبعدين بقت أنوشكا. اسمها ايه الأغنية عشان نبقى نحط انسرت بس؟ في عينيك عنواني، أو في عينيك أوطاني، هي أنا مش فاكر بالظبط. ودي شعر عنواني دي للشاعر الكبير فاروق جويدة. وشفتها في الأهرام ومسكت الجيتار ولحنتها. يعني هي زي ما بيقولوا اتلانزت سلف لك علشان نلحنها. فعملتها وكسبنا بقى الكلام ده. اضحك بقى بعدها بسنة بعد ما كسبنا وعملنا وكسرنا الدنيا، قلت أنا ممكن أبقى ملحن كبير. خلاص بقى. فاشتري الأغنية. فأخدت ميعاد مع فاروق جويدة في الأهرام، مكتبه في الأهرام مكتب فخم كبير. وخدت بعضي ورحت لفاروق جويدة ودخلت عليه بالجيتار، أنا فاكر في الشنطة بتاعته. قال لي أنت عايز إيه؟ قلت له حضرتك عايز أشتري منك الأغنية، حقوق الأغنية، حقوق الكلمات. وإحنا أخدناها وعملنا كذا كذا كذا، بس للإعلان العلني يعني. ما أنا كنت فاكر إن أنا هكبر بقى، ومدفوع لي 150 جنيه عربون. فقال لي لا بقى، ده الأغنية دي اشتريتها مش عارف مين وعملت ايه، ولم أوفق في إقناعه يعني. علشان تغنيها بعد كده سمية القيصر غنت القصيدة دي. واللي لحن لها مين بقى؟ مين؟ عبد الوهاب. وملحقش كملها الموجي. فالأغنية دي اتغنت من 2 أنا أعتبر يعني نملة بالنسبة له، إنما لازلت بقول إن أغنيتي أحلى. ده بغض النظر. لا، محطات حياة حضرتك أكثر من رائعة ومسلية وملهمة بجد. إيه اللي بعد المزيكا بقى؟ نخش رياضة كمان؟ لا، رياضة قبلها. أوكي. رياضة أتذكر كرة السرعة، وأنا عندي 3 سنين وماسك دي اللي هي كانت بالحبل. أيوة اللي هي دلوقتي موجودة بقت اتحاد. في نادي هليوبلس دي. احنا ساكنين جنب نادي هليوبلس في العمارة اللي جنبه على طول. وانت صغير مش عارف اذاكر يا جماعة. صوتها عالي قوي. فمن هناك أخذت كرة يعني ألعاب المضرب كلها، من بينج بونج لتنس وسكواش. قعدت معايا لحد ما استقريت في الكورة طبعا ابتديتها في الشارع، أيام ما كان في شوارع في مصر الجديدة ينفع أنك تلعب فيها كورة يعني تحت البيت، تنطق على الحيطة وتعمل 1-2 مع الرصيف طبعا. يعني دي لا أساسي. لا ده كان أساس. ده كان أساسي. وعيش لعبت في يعني دوريات بقى لحد 17 سنة كنت بلعب في نادي هليوبلس. بس استمرت معايا الرياضة كممارسة،
ودورات رمضانية والكلام ده لحد أواخر العشرينات. مم. فدي برضو من الحاجات ان انا يعني قعدت فيها كتير. يعني وفادتني طبعا كتير في الايه، في الاربعينات والخمسينات في الصحة. صحة طبعا. تمام. انا عارف ان كان في مرحلة رحنا لها في الطاقة المتجددة. الطاقة ده حصل امتى؟ المتجددة، كايرو سولر. هقول لحضرتك. انا سافرت ضمن الناس الكتيرة اللي سافرت في 12 13 2012 و2013 بضغوط يعني من الجماعة السيئة اللي كانت بتحكمنا. كان معايا جرين كارد لكندا، مش لأمريكا، لكندا. فخدت ابني ومراتي ورحنا في 2013، ورحنا هناك قعدنا 3 شهور. 3 شهور انتهت يوم 10 يوليو 2013 بنزول الشعب و الجرأة الجامدة بتاعت القوات المسلحة والرئيس السيسي وقتها، اللي بشكره على القيام بالقصة دي، وإلا ما كنتش رجعت. فرجعت. قبل ما ارجع كنت اخدت دورة هناك في الطاقة الشمسية. اخدت دورة اسبوع، سافرت لها حتى، كانت في تورونتو، واخدت الشهادة بتاعت اللي هو اي حد بيشتغل في امريكا الشمالية ضروري ياخد الشهادة دي علشان يفتح محل يركب طاقة شمسية على بيت. اخدت الشهادة ورجعت. كان وقتها صديقي وزميلي في وزارة المالية في 2005 مع الدكتور يوسف بطرس غالي، كان هاني أدري، الوزير هاني أدري اللي جه بعد كده وزير مالية. أخذ لي ميعاد مع دكتور محمد شاكر المرقاوي، كان لسه جاي وزير في سنة 14، وعايز يعني أروج لقصة الطاقة الجديدة والمتجددة. لقيته طبعا أعلم مني 20 مرة، هو عالم دكتور شاكر، ولقيت إنه هو في خطوات إنه الطاقة الشمسية يعني تنتشر في مصر. طلعت من مكتبه، أسست الشركة اللي هي كايرو سولر، ومن ساعتها وهي شغالة في السوق. ابني اللي استلمها مني سنة 17، والحمد لله مكمل بيها دلوقتي. وده كان قبل مشروع بنبان ولا بعد؟ لا، كان قبل مشروع بنبان، وعملنا شركة أخرى علشان نعمل محطة بنبان بناء على المعطيات اللي كانت الدولة والحوافز اللي كانت الدولة مدياها. وللأسف الدولة رجعت في الحوافز بتاعتها، فانسحبنا من المشروع بنبان ده تقريبا. هو مشروع لسه قاع. المشروع اتعمل 2035 وفي هو 1400 ميجا المشروع، احنا كنا 50 ميجا منهم بس، وانسحبنا مع كثير من الشركات يعني اللي ما قبلتش بالشروط الجديدة. وإنما كملنا في الشركة الصغيرة التانية اللي هي بتعمل لمحطات بقى 500 كيلو، ميجا، 2 ميجا، 3 ميجا، دي الحدود بتاعة الشركة. وحضرتك شايف ان مصر ليها مستقبل في الطاقة ليها الشمسية؟ مستقبل كبير. ان الشعب ممكن يعني. انا هقول لحضرتك حاجة، هو خلينا ناخد الدنيا كلها مش مصر. الدنيا كلها راحت من 15 سنة احنا عرفنا الطاقة الجديدة اللي هي السد العالي، اللي هي الكهرباء المائية جاية من المية، ووقفنا عند السد العالي. على استحياء عملنا محطات صغيرة قوي للطاقة الجديدة ما بين هواء ورياح وشمسية. إنما هنقول إنه البدايات بتاعتنا في الطاقة الجديدة والمتجددة كانت سنة 15. سنة 15 كان ألمانيا اوريدي، انت عارف الطاقة في الميكس بتاع الطاقة، الانرجي ميكس، بيقاس قد ايه من مصادر تقليدية اللي هي من الفحم او من الغاز او من الوقود الاحفور يعني، والطاقات الجديدة. ألمانيا سنة 15 كانت وصلت ل 30%،
طاقات جديدة ومتجددة النهاردة فوق ال 42% من الدولة، من مجموع الطاقة المنتجة في الدولة. فاحنا بنتكلم على المستوى ده، هو بقى المستوى اللي هو الستاندرد اللي انت عايز توصل. قربوا من نص الطاقة بقت خلاص تقريبا. قربوا من نص الطاقة. والمشكلة مش في الانتاج، المشكلة هو في الربط مع الشبكة اللي هي بتنتج الباقي. ده في مجال بحوث يعني من سنة 15 للنهاردة اتطورت قوي عملية النقل وعملية تخزين الطاقة، بقى أحسن بكتير خلال 7-8 سنين اللي فاتوا. مفهوم. ولا زال الأمل كبير إن هو يبقى فيه مزيد من التطوير في المجال ده، بحيث إنه مفيش ما يمنع أبدا إنه أغلب الطاقة بحلول سنة 2040 أغلب الطاقة المنتجة هتبقى من طاقات جديدة والمتجددة. وطبعا ده له أثر على قصة الأوزون والتلوث طبعا. والكلام ده كله طبعا. لأن ده كل ما بتروح للطاقات اللي هي زيرو كاربون إفكت كل ما عملية الاحتباس الحراري بتقل في العالم. يعني أنا كنت بشوف كنت بتفرج على حاجات بالذات للطاقة المتجددة، الطاقة الشمسية. أنا بتفرج كتير على إيلون ماسك مثلا، يعني فإيلون ماسك عنده على تسلا فهم عندهم تسلا السولار بانلز. وهو كان مثلا بيتكلم في سبيتش وبيقول احنا على فكرة احنا ممكن امريكا كلها تتغطى اصلا بطاقة شمسية في 100 ميل في 100 ميل. انت لو عملت 100 ميل بانلز عرض وطول انت ممكن تغطي امريكا كلها. والمفروض ان كان اللي انا فهمته، لو صححني بقى حضرتك لو انا غلطان، ان انت المفروض ان الفكرة كلها ان ازاي الطاقة دي بيبقى فيه بطاريات، ان البطاريات دي بتفضل تتشحن وبعد عشان يقدر يبقى فيه طاقة 24 ساعة بيحوش. وده نفس الميكانيزم اللي شغال على بيوت، ان انت بيبقى فيه مثلا البانلز اللي محطوطه فوق البيت وبتبتدي تلم جوه بطاريه وبتوصل بالحاجات اللي جوه البيت كلها، الابلاينسز او الحاجات اللي كلها. هل هي فعلا ماشيه كده؟ لا، بنأمل انها تبقى كده. انما النهارده في نوعين من الانتاج الطاقه. واحد مربوط بالشبكه، يعني انت اللي بتاخده اثناء النهار، ودرجات سطوع الشمس بتفرق وقوتها بتفرق من مكان لآخر. تمام. فعندنا في مصر مثلا بالذات في الحزام اللي هو من القاهرة إلى كومومبو، كومومبو أعلى سطوع في مصر. أوكي. إنما بدءا من القاهرة ونازل السطوع تقريبا مرة ونص السطوع في وسط أوروبا. أوكي. في ألمانيا. فكلما زاد السطوع كلما كان إنتاجك أحسن، أعلى لنفس المساحة طبعا. فأنت بتنتج الصبح في سطوع الشمس علشان ترميه على الشبكة اللي هي القومية. بتوصله بالشبكة نفسها. ضروري يبقى متوصل، اسمه اون جريد. اوكي. اون جريد مش محتاج بطاريات. تمام. بتنتج دي سي تحوله لاي سي وترميه على الشبكة. تمام. وقبل ما ترميه على الشبكة طبعا لو انت في بيت يعني انت بتستهلكه، يعني لو عندك غسالة ولو عندك لمبة فبتسحبها الاول واللي فاضل يطلع الشبكة بترميه. تمام. طب لو استهلاكك اكتر الازيامة بالليل فخلاص بتاخد من الشبكة. الفرق ما بين اللي بتديه واللي بتاخده نظام اسمه نت ميترينج، يعني بيحاسبك على النت اللي انت بتستهلكه مش كل اللي انت بتستهلكه. وده اللي موجود النهاردة في مصر بالنسبة للبيوت. النوع الثاني اللي زي ما حضرتك تفضلت وقلت ده اللي هو اوف جريد، يعني مش متوصل، يعني ملوش علاقة ده نظرا لان البطاريات الى الان لازالت اضعف حلقات الطاقة الشمسية أوكي. كتكنولوجي وكإفيشنسي. تمام. فتكلفتها باهظة بالنسبة للأون جريد. تمام. فالنهاردة لا بنتكلم على الطاقة الأوف جريد ده لو انت في منطقة ما فيهاش كهرباء. تمام. خلاص كده، يعني مناطق إسعاف أو مرور أو حاجة على جبل أو في منطقة صحراوية ما فيش الشبكة مش خلاص انت مجبر انك تعمل البطاريات. انما غير كده انت عايز تعمل لبيتك نظام انه لما النور يتقطع او الكهرباء تتقطع من الشبكة يبقى بتولد من البطاريات
emergency مفهوم. مش كاستهلاك عادي يعني. اون جريد واوف جريد وكله اون جريد واوف جريد، فدول النظامين. بس اللي انا فاهمه ان ماديا وبالنسبه بقى لواحد مواطن مثلا عنده بيت وعايز يستعمل الطاقه الشمسيه، اللي انا فاهمه انه في مراحل دلوقتي لو البيوت اصغر من او الكهرباء اللي بتدفعها اقل من رقم معين يبقى ما تعملش اصلا طاقه الشمسيه. طبعا لانه انت في زي ما قلت لحضرتك، خلينا نتكلم كده، انت بتتكلم على الاون جريد اللي هو مربوط بالشبكه. مربوط بالشبكه. انت ضروري تحول الاول الكهرباء اللي جايه من الشمس، اللي هي جايه في تيار مباشر دي سي، ضروري تحولها الاول لاي سي اللي هو بيستخدم في البيت، في معظم اجهزه البيت من اناره الى. ففي حد ادنى للجهاز اللي هو الانفرتر اللي بيحول. الحد ده هو 5 كيلو. ما ينفعش تبقى عندك لوحين شمس وتقول انا ايه، والا هتبقى تكلفه الجهاز على اللوحين هتبقى باهظه. تمام. فده الحد الادنى من الحاجه 5 كيلو ورايحه ناحيه 10 كيلو. يعني انا مركب في بيتي، ويمكن انا من اوائل الناس اللي ركبت سنة 14 ركبت محطة وبعت للحكومة. أنا معايا شيك حتى مصوره، واخد شيك ب1800 جنيه. كان أول شيك الحكومة تدفعه لمواطن بيصدر لها أو بيبيع لها كهرباء. بس ده من الزيادة اللي كانت المحطة بتاعتك بتعمل؟ لا الأول ما كانش كده. لا الأول ما كان نظام الفيدن تارف، مش النت ميترنج. الفيدن تارف يعني بتبيع كل كهربتك للحكومة وبعدين تاخد دي حاجة تانية، دي حاجة ودي حاجة. فكنت باخد 1800 جنيه مثلا في الشهر واستهلك ب2000 اصلا، فتدفع ب2000 فادفع 200 جنيه. كويس. دي قصة وان هي بتقعد تقريبا 25 سنة شغالة. فانت لما بتيجي تشتري مثلا بتقعد اول 5 سنين ما فيش حاجة بتحصل، وبعد كده بتيجي توفر جامد بقى لمدة 20 يعني انا اديني مركب، اديني ده السنة ال11 اللي انا مركبها عندي، وزودت كانت على ما اعتقد كانت 4 كيلو اول واحدة، وبعد زودت 2 كيلو ونص، بقوا 6 كيلو ونص اللي متركبين فوق البيت دلوقتي. دول بيوفروا لي 1000 كيلو وات في 1000 كيلو وات ساعة في الشهر. مش وحش. لا مش وحش خالص. مش وحش، بس عايزة عقل مفكر ويبقى استثماري كده عشان يوافق ان هو يدفع مبلغ وقدره في الاول. برضو هاجي اقول الشغف نقيت حاجة واضحة جدا سهلة جدا، والناس ما بتعملهاش ليه. لا هعمل نفس القصة اللي عملتها في مش هقول السيت كوم دي مختلفة، ولكن في السمسرة في الأوراق المالية سنة 2005 في السمسرة عبر الإنترنت. قبل كده قبل 2005 كان ضروري تروح تفتح حساب في شركة سمسرة وتشوف ناس ويبصوا لك في عينك وتكتب ويتكلموا في التليفون لا تكلموا تليفون دي مرحلة دي كانت بعدها كمان. لا كنت تركب عربية وتروح تركن وتقعد في أوضة فيها ناس كتيرة كده وزعيق وبتاع وكلام ده. زي نيويورك ستوك اكسشينج كده قاعدين بيزعقوا في بعض. ده في البورصة. بس حتى لما تخش مكتب سمسار كان هو ده الشكل، المنظر. واغلبه كان مانكي بيزنس بيحصل يعني. لما مش صح يعني. ما تاخدش قرارات استثمارية بناء على معطيات صح. كنت فاتح حسابات بره، قلت لا انا اللي هاخد اللي بره ده واعمله في مصر. قعدت يمكن 5-6 سنين بقنع هيئة سوق المال انها تتبع هذا النظام الجهنمي الشيطاني اللي اسمه اونلاين. الحمد لله جم ناس محترمة في وقت ما. ده دكتور هاني سري الدين كان رئيس الهيئة وقتها وأقنعته وسمح لي في 2006 ان انا اعمل الشركة. عملتها، ومن ساعتها الشركة من التوب 10 في الشركات السمسارة. وطبعا انتهت العملية انه ما بقتش اشوف حد في الشركة. يعني انت بتحط اوامرك بنفسك وبتشوف تنفيذاتك والكلام ده كله. طب احنا في مرحلة عنيفة يعني عديناها كده. حضرتك كنت في فترة ما كنت دخلت في القطاع بقى
الوطني او القطاع بقى اللي هو الوزاري خدمات الحكوميه. طلعت خالص من برايفت بيزنس ودخلت بقى في قصه تانية خالص. اكيد ده كان مختلف جدا بالتالي حتى في طريقه الشغل. وحاجه كمان كنت واضح من النوع اللي كان كل ما بيجي في دماغك افكار على طول جديده وعلى طول وبتجري بتنفذ. كنت في فتره كنت مستشار لوزير الماليه، مستشار وزير الماليه 2005 2007. وحاجه كمان كنت وزير القطاع الاعمال 2018 22. اوكي. المرحله الاولى كنت مسؤول عن قطاعات معينه. دكتور يوسف كان عنده 16 مستشار. 16 مستشار. ده الرقم العادي ولا ده كان لا حاجه؟ لا، هو كان اهتماماته كثيرة جدا ورجل مصلح بامتياز، فدخل نفسه في حاجات مش العرف ان وزارة المالية تخش فيها، محتاج فيها مستشار، انما حب ان هو يصلح في قطاعات كثيرة جدا. انا كان ليا قطاعين فيهم كانت التأمينات وحاجتين كمان. بعد 5-6 شهور من الشغل أنا كنت داخل شركة الوساطة في الأوراق المالية اللي هي عربية أونلاين دي، ومعايا شريك المفروض هو اللي هيشتغل الشغل الديلي يعني. مع الوقت اختلفنا فمشي، فبقيت أنا اللي ماسك الدنيا، همسك الدنيا. لسه ما مسكتهاش. فأخدت قرار وقتها، اعتذرت للدكتور يوسف وقلت له أنا معاك بس مش موظف، أنا معاك هقوم الدنيا لحضرتك لحد ما يجي وقت التنفيذ، فحضرتك استأذن وامشي ويبقى في حد بيحل محلي. وحصل الكلام ده. رجعت له المهمتين التانيين اللي كانوا على حجر يعني. أوكي. وقعدت بالتأمينات، فعملت قانون التأمينات الجديد اللي هو كان مفروض هيطبق في 1/1/2012. ده نظام مختلف تماما للتأمينات عن النظام اللي كان موجود، وهو للأسف لسه اللي مستمر ما زال هو حاليا يعني. إنما كنا وصلنا لقرار بعد دراسات يعني مستفيضة، ودي ابتدتها سنة 99 مع دكتور محمود محي الدين وماجد شوقي. ودرسنا الموضوع وعملنا مؤتمر عن التأمينات سنة 2000، ووصلنا إلى أنه النظام التأمينات اللي هو الموجود، النظام نفسه اندثر من العالم، وإحنا في خطر كبير إذا ما غيرناهوش في خلال شهور قليلة يعني، إن إحنا رايحين في مشكلة في التأمينات. فجي الكلام ده 2000، واديت التقرير بتاعي للوزراء اللي هم كانوا رعاة للمؤتمر ده. كان مدحت حسنين وأمينة الجندي ويوسف بطرس غالي، 3 وزراء. 2005 ندهني دكتور يوسف وقال لي تعالى امسك الملف ده. والحمد لله في وقت قصير جدا عملنا الدراسة بتاعته مع البنك الدولي، وخلاص وتم اعتماده من مجلس الوزراء ومجلس النواب، وخلاص أخذوا قرار إن هو هينفذوه بدءا من 1/1/2012. الكلام ده امتى؟ 2006. فقلت له مع السلامة، أنا كده عملت كده عليا وأروح لشغلي بقى أقوم. أشوفكم كمان 5-6 سنين. لما أشوفكم كمان 5-6 سنين. للأسف اتلغى. أيوة طبعا. جات الثورة والدكتور الببلاوي للأسف لغاه. لو كان نفذه أنا أعتقد إن إحنا كنا هنبقى في حتة أحسن بكتير يعني دلوقتي. وبعدين وزارة قطاع الأعمال بقى كانت قطاع الأعمال عام 18 ل 22. وأنا فخور للغاية بيه، لأنه أنا ربنا كده كأنه كان بيمرني في الكثير من الصناعات. أنا قلت لك أنا كنت اشتغلت في البروجكت فاينانس الأول في مصر وفي السعودية، وبعدين نقلت على أسواق المال. فأنا عندي كومبينيشن كده. وأسواق المال دي يعني بتعمل ريسيرش، عندك بحوث على السوق وعلى الشركات وعلى الاقتصاد بتاعت أيا كان نشاطها إيه، فأنت تفهم النشاطات كلها. فأنا اتمرمطت دراسات من أول
مصر إيران في 82 إلى إدارة الأصول إلى السمسرة. اتمرمطت وأنا بعمل الدراسات بنفسي، يعني مش صنايعي. بقعد مع أصيلة وعباس صابر، أنا اللي بعمل بنفسي أنا محلل مالي يعني، وكأنه كان تمرين كأنه كان تمرين. فأنا رحت لقيت عندي في وزارة القطاع الأعمال العام 8 شركات قبضة، فيهم 120 شركة تابعة، في 16 صناعة، 16 صناعة، من أول الحديد والصلب إلى التطوير العقاري إلى التأمين إلى الأدوية إلى الأسمدة. الحمد لله أنا 13 من 16 صناعة كنت اوريدي مذاكره. الغزل والنسيج يعني مش جديدة علي. كنت عايز ابقى وزير بس رجعت في كلامي، حاسه تو ماتش ورك. الحمد لله انك رجعت في كلامي. عشان نعيش بس. استمتعت بكل لحظة من ال4 سنين وفت، واتعلمت ال3 صناعات اللي فاضلين الى حد كبير، يعني بحيث ان انا ابقى فاهم الناس اللي بتديرها دي بتديرها صح ولا ماشية بسكة غلط، وقومهم لو حصل داعي للتقويم. فالحمد لله يعني الناتج مرضي جدا بالنسبة لي الحمد لله. وفي ال4 سنين دولت قدرت أضع قاعدة كنت بأمل إن هم يكملوها يعني، وكان ده برعاية يعني مباشرة من فخامة الرئيس، إنه إحنا مش هنقعد في صناعة مش خسرانة ماليا، لا جدواها الاقتصادية للبلد مش مظبوطة، اللي هنؤمن إنها صناعة ما بتضيفش للبلد، ضروري نوقف نزيف الخسائر ونطلع منها وندعم الصناعات التانية اللي فيها إيه أمل، مهما كانت الفلوس والوقت اللي هتحطه في الإصلاح. تمام. والدليل على كده يمكن كان صناعة الغزل والنسيج، الوقت ما كنت موجود حطينا فيها 23 مليار أعتقد بعد خروجي وعدم اكتمال المشروع. النهاردة بتستكمل بزيادة حوالي 7 مليار عن 23 مليار، يعني وصلنا 30 مليار بتحطها الحكومة عشان تقوم صناعة، بس هي صناعة رائعة اقتصاديا ورائعة للمجتمع ورائعة للتشغيل ورائعة لحلقات اللي هي المتصلة بالصناعة اللي قبلها الزراعة ثم التجارة ثم طبعا. 4 سنين مهلكين طبعا صحيا، ولكن هرجع أقول لك التقرير اللي أنا حطه عندي في أوضة المكتب قدامي، كنت بعمل تقرير للجهات اللي حواليا يعني كل 6 شهور. لما بقرأ التقرير ده اللي هو المشروعات اللي موجودة في ال16 صناعة برضه ببقى مبسوط جدا. يعطيك ألف عافية. طب حضرتك يعني طلعت من البرايفت بيزنس رحت للبابليك للحاجات اللي هي الحكومية. هل حضرتك بعد ما رحت هل انت اكتر ناحية، انا بجد انا بقى ما اعرفش الاجابة يعني، هل حضرتك شايف احسن ان دايما بيبقى الخصخصة بتاعت الحاجات الحكومية بتبقى احسن، ولا حضرتك شايف العكس؟ بس كلمة الخصخصة دي بقت كلمة قبيح عندنا يعني، ده من 92 93. فخليني بس اناقش الاول يعني ما هو. انا من المؤمنين بشدة بعيدا عن كلمة الخصخصة يعني، انه الحكومة مش حكومة مصر بس، اي حكومة هي منتج فاشل الا في استثناءات. يعني حيثما تقول لي انه هو اولا مبدئيا مشروعات البنية التحتية كلها لابد ان الحكومة تقوم بيها. يعني ايه؟ يعني محطات انتاج كهرباء، يعني نقل كهرباء، يعني محطات المية، واللي بيحصل النهاردة في تدوير المية تاني، دي كلها استثمارات، الكباري، الطرق، دي كلها حاجات ما ينفعش يعملها القطاع الخاص. إنما هي بتؤدي إلى اكتذاب القطاع الخاص علشان يعمل مشروعات عليها. تمام. كل المشروعات اللي هي بنسميها داون ستريم من المشروعات دي مشروعات بنطلق عليها لفظ اب ستريم. اب ستريم دي كلمة جاية من البترول، اللي هي تطوير الحقول نفسها. طورت الحقول وطلعت البترول. كل المشروعات اللي من تحت هنا مشروعات بتروكيماويات، مشروعات توزيع
غاز، الكلام ده كله القطاع الخاص هو اللي يعمله، هو الأقدر على إدارة فلوسه عشان متخصص. عشان متخصص وعشان بيتابع فلوسه. مفيش حد أأمن وأكفأ في إدارة الفلوس إلا صاحب الفلوس. لما بتجيب موظف عشان يتابع لك الحاجة ده بيبقى بالوكالة، إنما الصح التمام إن أنت تبقى عارف في الصناعة اللي أنت فيها وعارف بتديرها إزاي وبتتابعها، حتى لو جبت مدير في النص بيدير. فأنا مؤمن إن هو القطاع الخاص هو الأقدر في كل مشروعات اللي هي الداون ستريم، إنها هي اللي تنفذ الاستثمارات وهي اللي تدير. وبالتالي بقول أحد مشاكلنا النهاردة الأساسية في إدارة هذا الاقتصاد، مش النهاردة بس، من 70 سنة، هو ضرورة التخلص من المال المستثمر في شركات المال العام. كلها تخرج منها إلا في قدر يسير جدا من المشروعات اللي انت بتظن انها استراتيجية. حساسة نعمل عليهم. انا بالنسبة لي مفيش حساس يعني، انما اللي الدولة تقول عليه حساس اقعد بيه، انما الباقي كله لابد ان هو تبيعه للقطاع الخاص. ولنا في المشروع الخصخصة بقى، هستخدم الكلمة الصح، الألمانية اللي حصلت فيه لما دخلت أوروبا الشرقية على ألمانيا الشرقية على الغربية، باعوا المشروعات بمارك واحد، إنما مارك واحد والتزام من اللي اشترى إن هو يطور هذه الصناعة عشان يشغل ناس أكتر وعشان ينتج وينافس بجد ويصدر. هو دي بالنسبة لي أهمية الخصخصة. مفهوم جدا. حلقة أكتر من ملهمة، ويعني مش عارف أقول لحضرتك إيه غير إن إحنا فوق السحاب من كتر الانبساط، وحاسين إن إحنا فخورين بنفسنا أصلا إن البودكاست. لا يا عم ما تقولش كده، لا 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 لا. الأستاذ هشام توفيق يا جماعة، لا يا جماعة ولا إيه والله العظيم. عشان أرجع أقول لأمي أنا قعدت مع وزير سابق، كنت قاعد مع وزير. طيب آخر حاجة بقى، عشان خاطر حفيدتك برضو، تمام؟ عايز حضرتك توجه رسالة لشباب مصر. احنا بنتفرج عليها شباب كتيرة جدا من الجنزي وأعمار مختلفة، وبرضه عشان حفيدة حضرتك لما تكبر تشوف الرسالة الموجهة دي، تحب تقول للشباب ايه؟ أحب أقول لهم، وده اللي أنا مؤمن بيه وأرجو أن أنا أكون قدمت عملي في الحلقة دي، ما تضيعش وقتك في حاجة ما بتحبهاش. الفكرة انك تلاقي، وده التحدي، انك تلاقي الحاجة اللي انت تقدر تبرع فيها، وبعدين ربنا كده يلهمك وتروح تنقي حاجة فيها مستقبل. أديك مثل، النهاردة بنتكلم على العربيات الكهرباء. مش معقول النهاردة واحد بيتخرج وبعدين بيدرس العربيات اللي هي الانترنال كومباشن، الاحتراق الداخلي. دي صناعة بتموت قدام صناعة بتطلع. فيا ريت تحب حاجة وتكون ليها مستقبل سواء في مصر أو بره، لأن ده اللي يخليك لك قيمة. ما تركبش على صناعة بتندثر. ولك في ذلك إنك تجرب 40 حاجة وتدرس 40 حاجة ملهاش علاقة خالص باللي هتعمله في حياتك. إنما طول ما أنت عايش، بص حواليك وشوف الإمكانيات واصرف من مصروفك عشان تاخد كورس في حاجة معينة هتفتح لك الدنيا. ما تتخصصش في حاجة إلا متأخر في حياتك بعد تخرجك وسنتين 3 4 شغل، بعدها تقول أنا عايز أدرس تصوير أو أدرس مش عارف إيه وتخصص فيه إلى النهاية وربنا يوفقك. اوعى تفكر، ودي نصيحة من القلب، اوعى تفكر في العائد المادي اللي هتحققه في العشرينات. انت في العشرينات تدفع من جيبك عشان تتعلم وتبقى مع حد كويس في الصنعة بتاعتك الحلوة عشان يعلمك. دي الطريقة الوحيدة انك هتتميز قدام، وتقدر لو حظك حلو
تبتدي تعمل فلوس كموظف برضه في النص الاول من الثلاثينات. خلاص بقى انت بقيت مصور شاطر او مخرج شاطر، وفي شركات كذا وكذا وكذا بتجري وراك، وهتبتدي تعمل فلوس كموظف. ما توقفش، قول لا ازاي ابقى متميز اكتر في الايه، في الحته بتاعتي، واحضر مهرجانات واحضر ورك شوبس، عشان ربما في النص الثاني من الثلاثينات انك تفتح الايه، البيزنس بقى، البيزنس بتاعك ايا كان البيزنس. وقلت لابني الكلام ده وهو في الجامعه، قلت له انا لا يعنيني انت تشتغل في ايه، حاجه بتحبها وحاجه اتقنتها. عمليه انت بتفتح دراي كليننج ولا بتفتح استوديو انتاج او اديتنج مونتاج او هتبقى مهندس، لا يعنيني الايه، الدرجات اللي المجتمع بيديها، انما تعمل حاجه بتحبها وباذن الله ربنا يفتحها في وشك قدام. كلام في يعني في الجون، في الجون فعلا والله. نصيحة من القلب. والله للمرة المليون احنا متشكرين جدا جدا ان حضرتك قبلت الانفيتيشن او الدعوة شرف بتاعتنا. ليا، والحلقة دي هتخلد للتاريخ يا فندم. كتر خيركم، وهتخلد بالنسبة لي ان انا هتفرج عليها كل اسبوع. حبيبي. وانا يا جماعة خلاص مش هقدم على الخسارة، الحمد لله. هخليني في اللي انا بعمله. وشكرا. موسم العمالقة في إدارة هذا الاقتصاد مش النهاردة بس، من 70 سنة هو ضرورة التخلص من المال المستثمر في شركات المال العام. كلها تخرج منها إلا في قدر يسير جدا من المشروعات اللي انت بتظن انها استراتيجية. حساسة نعمل عليهم. انا بالنسبة لي مفيش حساس يعني، انما اللي الدولة تقول عليه حساس اقعد بيه، انما الباقي كله لابد ان هو تبيعه للقطاع الخاص.